مساء عليكم، صحبتكم معكم حاسبات. ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بوصفة العجينة السحرية. هاد العجينة السحرية راح نخدموا بها 3 انواع تاع كاطو. عندنا تشارك مسكر، تشارك العريان، ونقدروا نديروا بها العرايش. راح نعطي المقادير. كما قلنا عندنا 125 غرام سمن، عندي كاس تاع لاتاي زيت، عندي كاس تاع لاتاي ما زهر، عندي قرصة ملح، عندي قرصة تاع لاليفور، وعندي لافاني. هادو هما المقادير تاع العجينة السحرية. الحاجة الأولى اللي حنبدا بها هي كما نقولوا عندي هنايا السمن ولا مارغرين، خلطهم كما نقولوا تكون طريه، كما نقولوا ماشي دايبه، غامولي. ما تذوبيهاش في الكاسرونه ولا تلقيها غير في الميكرووند، غير هكذا تكون طريه. فوالا عندي 125 غرام تاع لا مارغرين والسمن، عندي كاس تاع لاتاي نحطو مع السمن تاعي، عندي ما زهر، عندي لا بانسيت سال شويه من، عندي لافاني، وعندنا لاليفور مع لافارين. نسيت ما قلتش مع الاول لافارين. واش ندير؟ هنخلطهم غير هكذا، غير بيدي. فوالا نخلطهم، ندخل الماء زهر والزيت والسمن. اللي يحب ديرهم بالسمن تقدر ديرهم بالسمن، اللي يحب ديرهم بلا مارغرين مع ميلونج دير. باش دير عرايش، دير تشارك مسكر، دير تشارك العريان بهاد لاباط ماجيك. لاباط ماجيك هذه اقتصاديه، راكم تشوفوها ما فيهاش البيض. فوالا غير هكذايا نخلط غير بيدي. فوالا دوكا واش راح ندير؟ ندخل لافارين. فوالا ندخل لافارين بالعقل. ندير لا بانسي كما نقولوا واحد نص مغرفه تاع لاليفور، غير نص مغرفه تاع لاليفور، غير هكذا. فوالا بسم الله. وندخل غير بالعقل الفرينه تاعي حتى تطمني لاباط، حتى نتحصل على عجينه متماسكه غير هكذا. فوالا اون بات ماجيك. فوالا نخدمها مليح بيدي هكذا. هاد لاباط قلتلك ديري بها واش حبيتي، يعني اقتصاديه وسهله وما تعبكش كامل. فرينه تكوني سيرتيها، تكون دايما لازم تكون مسيره الفرينه تاعك، وحطيها في لابواط. كي تحبي تخدمي تسيبيها واجده في هاد الايامات تاع العيد. ان شاء الله ما نقولوا ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والهنا هاد العيد ان شاء الله يا ربي، ويرفد علينا هاد الوباء ان شاء الله يا ربي العزيز، يا ربي لطف بينا. هاي لاباط تاعي واجده، هاي لك حتى تطملك لاباط، تكون الباط متماسكه. فوالا هاي لك واش تديري، لا شويه فرينه غير شويه. فوالا واش هاد لاباط تريح 2 سوايع حتى 3، تخليها تريح في الفريجيدار. بعد ما تريح وكاع كي تريح ديري الفاصوناج تاعك. دوك من بعد نوريكم كيفاش راح نكمل. نوريكم تشارك مسكر. اليوم جيتكم بوصفه تشارك مسكر. هذيك لاباط تاعي نحطها في ساشي، نحطها dans un papier film ولا dans un petit sachet، نحطها في الفريجيدار تريح 2 heures.
هاي لاباط تاعي لاباط ماجيك هكذا طاريه، غير تدخل الفريجيدير حتشرب وتلاقي مروحه. هذه هي لاباط العجينه السحريه. فوالا لاباط تاعي راهي تغوبوزي في الفريجيدير. كيما نقولوا اوتر طون حنا نوجدو لافارس تاعنا. لافارس تاعنا تكون عندنا باللوز ولا بالكاوكاو وحده، وكما نقولوا الموين تاعها كيما حبت يعني تخدم لافارس تاعها. انا عندي هنايا 3 كيلات تاع اللوز، عندي نص كيلو تاع السكر، فوالا عندي مغرفه تاع السمن، القرفه انا نحبهم بزاف القرفه. فوالا نحكم كما نقولوا نبسس اللوز تاعي بالسمن، فوالا ندخلو كاع السكر نبسس هكذا بهذه الطريقه. فوالا في لافاس ديروا السمن باش يجيكم بنين حتى السمن. فوالا ونطم الماء زهر، نطمو بالماء زهر هكذا. فوالا لافاس تاعي راني نقولوا نفتل فيها كيما الطعام هكذا. شوف مشمخاش بزاف. هذا المزهر اللي حبت دير عطر المزهر دير. فوالا هاي ديك لافاس تاعي راهي واجده. نعجنها مليح. هايدي نتحصل على هاد العجينه هايدي تاع اللوز. دوكا لاباط تاعي راهي واجده. دوكا حنجيب لاباط نحلها ونوريكم كيفاش نفاصليو كرات مسكر. دوكا واش نديرو؟ دوكا لاباط تاعي كانت ريحت ديجا هايدي. فوالا وزنتها انا 40 غرام، راهي 40 غرام. وزدت لافارس الحشو تاعي انا درت 18 غرام، 18 غرام اونتر كما نقولوا لاباط هنا 40 هنا 18. دوكا واش راح ندير فاصوناج تاع كرات مسكر. فوالا ندير شويه فارينه سور لو بلون دو طرافاي تاعي. فوالا نحل لاباط سوا نحب نحلها بيدي ولا نحل بالغلو اباط. انا عندي حليول هنايا هاوك حليول تاعي. راح نحل كرات تاعي مسكر، راح نحلو بالطول. فوالا نحلو هكذا. فوالا ندير لافارس تاعي نحب نحلها كامل. فوالا بهذه الطريقه نوصل لي كوان هنا وهنا. فوالا نرفد شويه من لاباط ونروليها ونرولي لاباط تاعي هكذا بهذه الطريقه. ونغلق هنايا العجينه تاعي نغلقها مليح. فوالا ونعاود الليمو كما نقولوا بعد ما حليتو نعاود الليمو نغلق لي كوان. فوالا نغلق لي كوان. واش ندير؟ جو في فورمي الهلال تاعي. قبل ما نفورمي الهلال يكون الشارك تاعي هنا يكون بومبي، لازم يكون بومبي. لا ما كاش بومبي واش ديري؟ تعاودي هكذا تبرميه وتدوري، تبرميه وتدوري وتسقميه على شكل هليل يجيك هكذا. هذا هو شارك مسكر. هاوليك كيفاش تجي لا فورم تاعو. فوالا نحطو في السنيوه. نحطو في السنيوه. نعاود لكم وحده اخرى. قلت لكم اللي ما عندهاش حلال صغير تقدر تستعمل كبير ولا تحلها بيدها. انا بريفير نحلها بالحلال باش يكون كما نقولوا على قد واحد هكذا. فوالا شوفي طولي شويه منا سقمي لي كوتي.
فوالا هكايا. نحط لاصاص ونرولي، نوصل لي كوا نوصل له ونبرم هكا وحده. نمسكن بيدي، نقدر نسقموه بيدي ونعطيلو لا فورم تاعو. قلت لكم هنا يكون بومبي، لازم يكون طالع. لو شام تاع شراك مسكر هي لو بومباج هنايا، ولا ما عندناش هاد البومباج ما سميتش شراك مسكر. هكذا كيفاش هنايا نرقق وهنا كما نقولوا نبومبي. هاد الغلقه تجي لي لتحت، لا كما نقولوا لا فيرميتور تاعو. نعاود نسكن نرقق هنا ونبومبي منا ونبومبي هنايا. فوالا وندور غير بالعقل. راكم تشوفوا كيفاش راني ندير. راكم تشوفوا كيفاش راهو طالع هنا وهنا يجي رقيق. فوالا هذا هو الشراك هكذايا. المره الجايه دوكي نكمل كما نقولوا الفاصوناج تاعي، نحطو يطيب ومن بعد نوريكم كيفاش نديرو الشربات ونسكرو ونوريكم كيفاش يجي. هذا هو الشراك بعد المسكر، شراك المسكر. لازم تقليلو الجيلاتو. فوالا هاوليك. بعد ما طابو حبيبات تاعي تاع الحلوه هاوليك. فوالا يكونوا طايبين بهذا الشكل. فوالا وكما نقولوا راهم بردوا. حبيت نقول لكم بلي حاجه بلي كما نقولوا لاباط ماجيك هذه ما تطلعش في نهار واحد وما تتسكرش في لو جور ميم. يعني حبيت نفهمكم فيها باسكو هي لي تيلمون فراجيل، ما تسكروهاش لو جور ميم. هذه هي اللي حبيت نقول لكم، هذه الملاحظه. هامليك فوالا. دوكا حنا نوريكم كيفاش نطيب الشربات تاع التسكير. عندي هنايا كاس مازهال، هاولي كاس تاع المازهال، وعندنا مورفه تاع فارينه، وعندي مورفه تاع سكر ناعم مقروط كلاسي. فوالا هاوليك نحركهم يعني بارد في بارد بهذه الطريقه، ونحطهم يدفاو ابان فوق النار. دوكا نحطهم كما نقولوا يدفى. علاش ندفيه؟ باش يشرب الكاطو راهو بارد هو يكون دافي باش نقدر نسكر. فوالا نطيبو غير شويه، نحيدو هذوك لي كريمون كامل، نحل فارينه. هادي باش يشد السكر، هاد الشربت باش يخليك تسكريه. نحلهم. فوالا هاوليك لو سيرو تاعي تاع السكر، هاوليك كيفاش يجي. هاوليك فوالا المزهر ومغرفه فارينه ومغرفه سكر. فوالا هاوليك الشربات تاعي. دوكا نبدا نسكر. هنا في السكر يكون عندك زوج، كما نقولوا باكي هذاك باكي تاع السكر قسمي على زوج، واحد تشمخيفيه وواحد تنشفيفيه كما نقولوا هكذا. فوالا نحط الحبيبه تاعي تاع الشراب مسكر هايليك. فوالا نشمخها مليح. فوالا نخليها تشرب شويه ونحيها هكذا. فوالا نحطها هنا، نزيد الثانيه. فوالا نكترو. ونبدا نسكر، نخليه يشرب شويه هاوليك، ونحطو في السكر كلاصي تاعي هكذا. كما نقولوا ندخل الحبه مليح داخل السكر تشرب. فوالا نخليها تشرب. فوالا راكم تشوفوا كيفاش راني نسكر فيه. فوالا نزيد
بشويه. هايدي الطريقه تاع التسكير. فوالا هكذا نسكرو مليح، نخليه يشرب. دوكا نجوزو في الثانيه. فوالا الحبه تاعي هايديك. فوالا دوكا نعاود ندوزو في الثانيه. نقولوا عندنا جوج تسكيرات، التسكيره الاولى وعندنا التسكيره الثانيه. فوالا ونخليه يشرب السكر تاعو. نزيد الحبه الثانيه. فوالا نخليها تشرب. هاي الحبه تاعي نخليها تشرب. فوالا وحتى نكمل الحبيبات تاعي ومن بعد نوريهم في صحن تقديم. فوالا بعد ما سكرتو كما نقولوا سكرت حبيبات تاوعي، راح ندير لهم اللمسه الاخيره. نحكم صفايه ندردر عليه غير بلا بشويه. غير بالعقل هكذا بالصفايه. نعرفوا تاعكم السكر تاعنا معروف من زمان من زمان. نقولوا الهلال تاع العيد ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والهنا ان شاء الله يا ربي. هكذا كملت السكر هكذا. فوالا منساش اللمسه الاخيره تاعها. نرش عليه السكر كلاصي هكذا. فوالا عاودي كتالكم السكر تاكلوه بالصحه ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي تاع تراكم السكر. دوكا حتى نرفد حبه وتشوفوا. هاوليك فوالا دوك نرفد لكم حبه وتشوفوا لاباط كيفاش جات. نقسمها لكم. شوفوا كيفاش راهو طريها. شوفوا كيفاش يجي لداخل. فوالا جربوه. هاي كيفاش جا لداخل. جربوه وتاكلوه بالصحه ان شاء الله.